نكمل لكم هنا. وهي تقول لي جاني السرطان، جاني في البزوله، وعرفتي حالتها طاح ليها كامل الحجبان والعينين، وهي مسكينه صافي. انا بكيت ما نكذبش عليكم، وعنقتها وبكيت وبكات حتى هي، وقالت لي راه تخلى عليا الراجل، حيت انا كنعرف راجلها وكنعرفهم كاملين، ولكن شحال هادي يعني صافي السيدة ما بقيتش كنشوفها. كنا كنتلاقاو في واحد الجرده كيلعبوا فيها الوليدات، وصافي ما بقيتش كنشوفها. ساعة السيدة مرضات في واحد البلاصة بعيدة شي شوية، قالت لي راه صافي مشى الراجل تخلى عليا، وعندها جوج الولاد، البنت والولد، وهي يمكن هي من فاس، هي عربية من فاس، وهو صحراوي. قالت لي راه تخلى عليا راجل كي عرفني مريض بيا داكشي، درت ال chimio، قالت لي هو يتخلى عليا الراجل. قلت لها هو راه الراجل الله يهديهم. قلت لها هو حيت انا كنت كنعرف شيخها، كانت شيخها كيدعي عليها والله العظيم. قال لي دات لينا داك الدري، وشيخها كان كيشكي، كان من شي كان عنده واحد المحل، كنمشي انايا كنتقدى عنده شي حاجة، وهو يبدا يعاود ليا، وكان كيدعي عليها قسما بالله. واليوم نقص من عمري الا كذبت عليكم، الا كان تيدعي لها بالسرطان شيخها بات راجلها، يعني بات راجلها قال لي الله يدير ليها الله يفعل ليها، وانا كنستغرب بلي كان شيخها كيدعي عليها. وسيره الحالة ديال الحال تلاقيت بها دابا، جاها هذاك المرض خبيث، الله ينجينا وينجيكم اخوتي. طلبنا الله السلامة والعافية، المرض ديال الله ما عرفنا حتى شي واحد باش غادي يتلم من هذه الدنيا. حنا ما كنتشفاو، بالعكس انا فقط فيه كانت زوينة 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 زوينة، ومطبيبيزه وغليظه وزوينه والماكياجات وما كتغطي لا شعرها لا والو، وكي دايرة بالجمال وكتفورما وداك الشيء وكتبوزا. هو راه هنايا ملي لقيتها هي وقع ليها هذاك الشيء، راه تصنت ولادها باقيين غير صغار، يلاه بنتها تقريبا قد بنتي، والولد كبير على البنت ديالي، كبير ولدها دابا غتولي عنده شي 14 عام الولد، والبنت باقية صغيرة، وهي مسكينه دابا غير كاريه. سمعتوا الخوت، دابا هي غير كاريه. الله يشافيها ويشافي جميع المسلمين، يشافي كاع اصحاب السرطان. وطلبنا الله السلامة العافية. راه اللي خرج من اللي ما خرج من الدنيا راه ما خرج من عقيبها، راه الدنيا ما كتفرحش، راه كل واحد كيفاش كتجي، راه كل واحد كيف جاتو، راه حتى واحد لهنا راه ما كاينش في الدنيا. كذب عليكم الكذاب اللي قال لكم شي واحد راه لاباس عليه عنده الفلوس صافي راه مهني، بالعكس كتلقاي دابا اللي عنده الفلوس وما عرفش اشنا هي كاع الراحة. مازال حنا دراوش ما عندنا وما خصنا، الحمد لله. بعدا كنعسو ما عندنا السوق، اللي كاينه راه كاينه، اللي ما كايناش راه ما كايناش. سمعتوا؟ اما هذوك الناس اللي كاع عندهم الفلوس اقسم بالله الا عايشين الجحيم في الدنيا. عندكم اصحابكم هذوك اللي عندهم الفلوس واش عايشين السعادة؟ راه ما كاينه السعادة عند حتى شي واحد. راه الله سبحانه وتعالى هو اللي اسميتو السعادة كتجي لك.